كما أنه قد علم ما كان عليه المسلمون في صدر الإسلام، كيف كان السلف الصحابة والتابعون، كيف كانوا من استقامة الدين وصلاح الأحوال والعزة التي لم يصل إليها أحد سواهم، إذ كانوا متمسكين بهذا الأصل، ما هو الوحدة، قائمين به حق القيام، موقنين أشد اليقين أنه روح دينهم. لهذا في منى لما كان من عبد الله بن مسعود في الصلاة خلف عثمان رضي الله عنه، وكان يرى عثمان أن يصلي 4 وكان ابن مسعود يرى القصر في ذلك، وافق ابن مسعود الخليفة عثمان رضي الله عنه، ولما سئل عن ذلك قال: الخلاف شر كله. وهذا أيها الإخوة من الموضوعات التي يجب على الدعاة وعلى أهل العلم وعلى المعنيين بأمور المسلمين وإداراتهم ومراكزهم أن يحرصوا على وحدة الكلمة.